محمد، اخر التطورات عندك ايه؟ نعم، تشهد دائرة بورسعيد الانتخابية التي تضم 462 لجنة انتخابية في بورسعيد في اليوم الثاني للانتخابات مجلس الشعب بجولة الإعادة إقبالا ضعيفا مقارنة بما تم في المرحلة الأولى. لدينا في المقيدين 437,303 ناخب من المقيدين من المفترض أن يدلوا بأصواتهم اليوم وغدا. يتنافس على المقعد العمالي الفردي كل من البدري فرغلي الذي يمثل تيار اليسار والبرلماني السابق، ويناظره على المقعد وينافسه على المقعد علي فودة مرشح التيار السلفي. ومن المتوقع أن يساند التيار السلفي وعلي فودة الإخوان المسلمين ليردوا الجميل بما حدث في المرحلة الأولى من مساندة السلفيين وفوز أكرم الشاعر بالمقعد من المرحلة الأولى. هل في تجاوزات ظهرت عندك عفوا أحمد، هل في تجاوزات ظهرت عندك حتى الآن؟ حتى الآن لم تظهر أي تجاوزات. لقد مررنا على جميع اللجان في بورسعيد وبور فؤاد وجنوب بورسعيد، لم تظهر أي تجاوزات، وشهدت العملية الانتخابية هدوءا غير مسبوق مقارنة بما تم في المرحلة الأولى تماما. أنا بشكرك شكرا جزيلا زميلنا أحمد الجمال في بورسعيد.